السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا في قناة ميسا شانيل. Alors كما راكم تشوفوا اليوم فيديو تاع اليوم راني ماشية نوري لكم الكوزينة ديالي. Voilà هنايا الدخلة كما راكم تشوفوا، هنايا الدخلة وهنايا عندي le plan de travail جاي forme de L. Voilà هي ماشي كبيرة بزاف mais ça va الحمد لله. Alors هنا عندي lave-vaisselle وهنايا les meubles يجيو تحت ال plan de travail. دوك نوريلكم من الداخل اسم كاين. وهنا انا دايرة voilà هنايا عامله ال micro-ondes والماشينه تاع القهوة، quelques bouteilles ماشي bouteilles هذوك القراعي الصغيورين تاع les épices. وهنايا دايرة القهوة لداخل والسكر، السكر كيشي يقولوا حجره. Voilà وهنايا ال plan de travail كيما راكم تشوفوه جاي gris. هنا تاني عندي les éléments. Voilà alors وهنايا تاني عندي les éléments juste فوق l'évier تاع الكوزينة. Voilà وهنايا تاني كاين واحد النيون صغير، une petite lumière. Voilà هادي فلي c'est pratique كلشي يبان. وهنايا حاشاكم la poubelle. هناكم هاد la région خاصهم le tri، ماشي نقبطو ونحطو في une grande poubelle. Voilà alors هنايا خاص le tri. هنا عامله للدراري التصويره، هنا الصفراء، هنا الزوجة، هنا هما راهم عارفين en fait هادي وهادي c'est pour البلاستيك والكارت. وهنايا voilà الصوالح اللي ما يجيوش في البلاستيك والكارت، c'est comme يبقى هكا صوالح تاع la nourriture، des choses vraiment لي ما يقدوش يغوسيكليوهم، puisque هنا كاين واحد service recyclage فراني ساكنة. Alors on est obligé de faire le tri ونحطو poubelle jaune تاع البلاستيك، وها هو داك كيما راكم تشوفوا هنايا تاع البلاستيك والكارت. وهنايا la nourriture normale، الشي اللي يبقى voilà القشور، واحد كي البطاطا، صوالح comme ça. Mais j'ai trouvé que البلاستيك والكارطون الكارط وهذاك الشيء كثر، parce que حنايا مسلمين ما نرميوش la nourriture حرام. Mais franchement البلاستيك وخاطر كاين قراعي تاع ال jus، قراعي تاع الحليب، الكارطونه تاع ال jus aussi يرفدوا بزاف البلاص على هاد الفتات. Des fois اللي يبقى كيما قلت لكم واحد يقشر، واحد ياكل التفاح، des choses comme ça، الصوالح اللي ما يتغيسيكلاوش. Voilà والزاج نحطوهم في une poubelle واحدة اخرى. وكاين واحد les poubelles حاطينهم حاشاكم هكا على برا تما وين ترمي الزاج تاعك، ما نخلطوش مع هذا. Voilà هنايا عندي la terrasse. Alors وهنايا تاني عندي هاد الخزاني des colonnes. Voilà هاد les colonnes نافعيني mais malgré ça ما بقاليش البلاص. دوك نشري تاني هنايا بحال حاجة تاع les étagères ولا خاطر كاين tout ce qui nourriture le stock حاطينهم في la cave، mais على يديا شغل خاصني aussi خزنه تاع les étagères ولا une colonne comme ça. Voilà بسم الله ودا نبداو. هنايا شوفوا فيها الاجارات. Voilà هنا عامله un peu de tout. هنا دايرة les boîtes en plastique. هنا aussi قلت الاجارات يرفدوا بزاف. هنايا شكاير لي محلولين باش ما يفسدوليش، voilà يدخلوهمش الهواء. هنايا aussi pareil حتى الصوالح شوية تاع les courses تاع على اليد، هادو تاع على اليد ثاني في الاجر تاعي التحتاني كامل فيه. وهنايا عامله aussi un peu de tout. هنايا هاد باش نقلي les frites ولا صوالح هكا صغيورين، صوالح هنايا تاع البلاستيك، قراعي تاع الماء. Voilà، هاد الخزاني ينفعوا بزاف، surtout pratique pour les enfants، يخرجوا غير هكا ويردوا ومقبوضين مع الحيطه، c'est pas dangereux. Voilà، وهنايا aussi la nourriture، هنا toujours صوالح تاع اليد en fait باش ما y a pas danger. En fait ما نحطش هنايا انايا les produits تاع ال ménage ولا هنايا، باينة تاع الدراري على حسب الطولة ديالهم. Voilà، كيما راكم تشوفوا. Et voilà، تانيك هنايا اجار. Voilà، يخرج hop، يخرج كامل هكا، شوفوا شحال عريض. وهنا aussi تاني رافد لي هنايا la nourriture، وهنا تاني ولتحت aussi راني دايرة المواعن، ما حباش نعملهم هنا باش ما يطيحوش على الدراري. En fait هاد الخزاني الصغار، هاد الاجارات مخليتهم spécial les enfants. Voilà، وهنايا voilà، كيما قلت لكم المواعن انا نحطهم من الفوق. Voilà، هنا المواعن الكبار، هما هذوك تاع الضياف، الطواجن وهذاك الشيء عملتهم في la cave، sinon ما impossible تكفيني. Voilà، هنايا تاع كل يوم. هنا عامله تاني الغوبو ديالي، كيما قلت لكم الدعوة ما تكفيش. Voilà، alors هنايا c'est خاطي les enfants، هنايا صوالح vraiment صوالح الكبار. هنا راني عامله هنا deux cocottes، هنايا la cocotte électrique وهنايا cocotte normale classique. Voilà، البرارد، هادو الباسينات تاع البلاستيك، هنا البرارد تاع لاتاي، بلا لاتاي انا ما ندويش. Voilà، الكاسرونات، صوالح comme ça. Alors وهنايا تحت ال potager هادي lave-vaisselle، يعني عادة ما درتهاش en marche. هنايا كي نغسل انا المواعن ونكمل كلشي نخلي غير باش يغسلوا يديهم، ما نحبش نخلي ال produit. Pourtant c'est facile، je sais très bien que ينحل bien، mais كي يشوفوها مبلعه ما تعطيش للعين، surtout الدراري الصغيورين ما تعطيش للعين ال produit تاع المواعن، ال produit تاع ال ménage. Vraiment c'est vraiment très très dangereux. ما عنديش حل bébé تاع عام، mais quand même حاطه الصوالح كامل لتحت، comme ça عارفين très bien بلي هاد الجهة ماشي تاعهم. وهنا تاني هنا هاد الاجوره يخرجوا comme ça، عامله هنا السرابت، وهنا هادوك pas le tapis en fait، حل حاجة هكذا تاع البلاستيك تاع السيليكون، انا شريتها من الامازون، هذاك اللي نديرو papier de cuisson، انا ندير هذا. Voilà، حاطه الصوالح كامل هكذا هادو لي باش ما يعوجوليش. Voilà، وهنا تاني كان boîte تاع les gants، هنايا تاني les torchons، les sacs poubelles حاشاكم، des choses comme ça. Voilà، وهنا تاني عامله هنا زيت الزيتون، زيت، صوالح vraiment اللي يجيو على اليد تاع الطياب كل وقت. هنا السكر، voilà، لاتاي، des choses comme ça. وهنا عندي ال four، voilà le four، وهنا les plaques aussi. وهنا عندي ثلاثة تاع الاجارات. Alors الاجارات نعيو نسقدو فيهم، mais c'est toujours دعوات مخبله. Voilà، هنا الاجارات normal. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنا عامله كامل les rouleaux تاع الاخر، le film alimentaire، l'aluminium، هادو les sacs de congélation، هادو les cuillères en bois. Voilà، alors غادي نوريكم دروك les éléments هادو اسم انا عامله فيهم. Alors كيما bon هنا عامله حدوه انا vraiment تاع باش ما نطلعش الفوق، الدواء تاع على اليد c'est toujours الفوق، ما عملاتوش لتحت. Voilà، هنا عامله les épices. Voilà، راني درت الكرسي باش نوريكم غاية الغاية. هنايا كيما قلت لكم هنايا تاع les épices، ودروك هنايا عامله الطباسات تاع كل يوم. Voilà، دايرتهم هنايا، هادو الطباسات الصغار، هادو الطباسه شوية غامقين، هادو الكبار، هادو الصحونه. Voilà، هاد les éléments les juste l'évier هنايا. راني عامله هنايا الطباسه aussi تاع كل يوم، هنايا طباسه en plastique، وهادو الصغيورين تاني تاع les frites ولا les pop-corn وهداك الشيء. ها هو دا الكيسان تانيك، هادو الكيسان انا عملتهم لولادي باش ياكلوا les céréales le matin. Voilà، هنا كيسان تاع لاتاي تاع كل يوم. وهنا تانيك عامله تاع tous les jours، الا ناكلو شي طاجين ولا طعام ولا هداك الشيء. الغرافي pareil، الغرافي تاع الحريره تاع tous les jours. وهنا تاني ها هو toujours غرافي، صوالح اللي نحتاجوهم tous les jours. Et voilà، راني وريت لكم الكوزينة ديالي simple. Voilà، بالك ترفدوا les idées، je sais pas كيفاش par rapport هادوك les produits تاع ال ménage باش ما تخليوهمش على اليد. Et voilà، voilà، نعملكم هنايا le dernier tour ونقول لكم على خير. Je vous remercie على المتابعة، والخطره ما جا ان شاء الله. السلام عليكم.